بقول له الصداقة المخلصة بتحمل معاني مثل ما بتحمل من الورد باقة، بتعطي قلبك محبة وتفاني، بتعطي الكلمة الحلوة طلاقة. ويا جاي تسأل بصدق وأمانة، الصداقة بتنبنى بأي علاقة. تعال خذ الحقيقة عن لساني، أنا قلت لكم أول وتاني، افتحوا تاريخ ويليام حصواني وشوفوا كيف بتعيش الصداقة. نعم نعم.